الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. في هذه الحلقة الثانية سنتحدث إن شاء الله عن الحل. أعرض عليكم 3 حلول. الحل الأول أن يعالج كل واحد نفسه أو أهله، ويستطيع كل مسلم أن يعالج أهله. فالعلاج هو القرآن، والقرآن شفاء لكل شيء، ليس شفاء مختص ومنحصر على الأمراض الروحانية. فكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أصابه وجع أو مرض قرأ في يديه بالإخلاص والمعوذتين ونفث فيهما، ثم يمسح ما ألمه من جسده. يعني أن كل مسلم عليه أن يتوجه إلى الله بالدعاء، وأن يستعمل القرآن للعلاج قبل أن يذهب إلى الأطباء وإلى المستشفيات وإلى الدواء. ولكن بصفة خاصة بالنسبة للأمراض الروحانية من السحر والجن والعين، ليس لها علاج عند الأطباء وليس لها علاج عادي، فلا بد من استعمال القرآن. فكيف يكون القرآن شفاء؟ عليك أن تقرأ القرآن على الماء، وتستعمل هذا الماء للشرب والغسل ورش البيت ورش الماء أو مكان الشغل. وهذا يروى عن عائشة رضي الله عنها وأبي قلابة أنهم كانوا يكتبون القرآن في الأواني للمرضى، فأولئك المرضى يعني يغسلون هذه الكتابة، يمحونها في الماء ويستعملون الماء للشرب وللغسل. فيمكن أن نكتب القرآن ثم نمحوه، ويمكن أن نقرأه على الماء. ونحن نفضل القراءة. لماذا؟ لأن كثيرا من الناس يستطيعون أن يقرأوا على الأقل ما يحفظونه ويستعملونه في الصلاة. وأما الكتابة فأقل من الناس يحسنون الكتابة، وكذلك يحتاج إلى حبر خاص الذي يمحى والذي يصلح كذلك أن يشرب. وكذلك لما تقرأ في الماء يمكن أن تقرأ في الزيت وفي الحليب وفي العسل وفي العطر وفي الكحل وفي مواد كثيرة التي تعين في العلاج، ولا يمكن أن تكتب حتى تمحو في هذه الأمور. ولهذا سنمشي على مبدأ القراءة. فتقرأ على الماء. فماذا تقرأ؟ فالقرآن كله شفاء، ولكن الآيات المهمة في الرقية، الآيات الأساسية هي الفاتحة، آية الكرسي، الإخلاص، الفلق، الناس، و3 آيات خاصة لإبطال السحر هي آيات موسى عليه السلام مع سحرة فرعون، حيث يقول الله تبارك وتعالى أنه يبطل السحر بكلماته في سورة الأعراف. وأنا أقرأ رواية قالون، فأقرأوا حفص إن كنتم تقرؤون حفص أو ورش أو أيا كان، ولكنني أقرأ رواية قالون، فاتبعوا ما في مصاحفكم ولا تتبعوا قراءتي. ففي سورة الأعراف: وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. الآيات من 117 إلى 122، وهذا الترقيم على رواية حفص. وسورة يونس: فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. الآيات 81 و82. وسورة طه: قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. الآيات 68 إلى 70. فهذه الآيات كلها الفاتحة، آية الكرسي، الإخلاص، الفلق، الناس، آيات موسى مع سحرة فرعون في سورة الأعراف ويونس وطه، تقرؤونها 11 مرة، كل واحدة
11 مرة على الماء، فيكون هذا الماء بإذن الله كافيا لإزالة السحر والجن والعين. فهذه التعداد يا إخواني هو قضية تجربة، وقضية حتى يكون هذا الماء كافيا في أغلب الحالات. طبعا إذا كان الإنسان تقي ومجتهد فقراءته تكون أفضل، فهذا العدد حتى يكون مفيدا عند أغلب الناس. هذا هو مسألة تجربة. فماذا تفعلون بهذا الماء؟ تشربون منه يوميا شربا عاديا كما تشربون الماء عاديا، وتغتسلون كل ليلة بلتر ونصف. لتر ونصف، ليس كأس، لأن لابد أن الكمية تكون كافية لتبريد الجسم، كأنك تشعر بالحرارة وتريد أن تبرد نفسك، فكأسا واحدا لا يكفي، فاللتر والنصف حتى يعم الماء في جسمك. ويمكن أن تغتسل في الحمام حيث تغتسل يعني عاديا، ولكن عليك أن تجمع الماء في إناء وترميه في مكان طاهر حتى لا يذهب في الأوساخ. هذا إخواني ليس شرطا دينيا، لأن ليس في الإسلام أحكام متعلقة بالماء المرقي. وقد أفتى الشيخ بن باز رحمه الله أنه يجوز تركه يذهب في مجرى المياه، لأن ليس فيه أي حديث يمنع من هذا الأمر، ولكنها تجربة الرقاة من ناحية احترام القرآن، ومن ناحية أن هذا الماء يمكن أن يحرق الجن الكفار الذين في مجاري المياه، لأن هذا مكانهم وهم يتغذون من فضلات الإنسان فيحرقهم، وهذا ظلم لأنه من غير سبب، وكذلك يمكن أن ينتقموا من الإنسان. على كل حال إذا كانت ظروفكم لا تسمح لا تجدون حل لجمع الماء حتى ترمونه في مكان طبيعي، في مكان نظيف، يمكن مثلا أن تعمل منشفة تغتسل عليها ثم تجعل المنشفة في مكان حتى يقطر منها الماء. فإذا لم تجدوا أي حل فاتركوا الماء يمشي وقولوا بسم الله حتى يبتعد عنه الجن الكفار فلا يتأذون ولا ينتقمون منكم. وتغتسلون هكذا مدة 12 يوم. كذلك هذا مسألة تجربة، لما يأتينا المريض نعطيه علاج مدة 12 يوم، بعد هذه المدة يراجعنا وننظر حاله أين وصل. هكذا نظام العلاج، لأن لو كانت المدة أطول فيبعد بين لما جاء المريض وعالجناه وبعد مدة طويلة يعود، المتابعة لا تكون جيدة. فالمدة التي وقفنا عندها 12 يوم، وإذا كانت حالة المريض تحتاج أن يعود قبل ذلك فيعود مرة في الأسبوع أو مرتين، أو ولو عاد كل يوم على حسب حالته. ولكن الذي نعرضه على الجميع أن تغتسل مدة 12 يوم. فعليك أن تقرأ من البداية، تقرأ ما يكفيك ل 12 يوم. 12 يوم في لتر ونصف 18 لتر، وأضف إلى ذلك الماء الذي ستشربه، وكذلك الماء لرش البيت والمكان. فتقريب 25 لتر من الماء أو أكثر. على كل حال القراءة يمكن أن تقرأ في 200 لتر، تكفي القراءة هكذا أن تجعل أمامك 200 لتر. فإذا كانت الأواني الجيريكان التي تأخذ 20 لتر فتأخذ منها 10 200. هذا أقصى حد، حتى تعرف أن كلما أكثرت من الماء فهو أحسن، لأن لما تكثر القراءة يمكن أن تقرأ ساعة وساعتين، فسيكون ماء كثير ويكفيك لعلاج مدة طويلة، أو يكفيك كذلك أنت وأهلك جميعا حتى يكفيكم. فتشرب من الماء وتغتسل كل ليلة، وترش كل المحل بالماء. ترش كل المحل، إما تأخذ رشاشة أو باليد ترش الحيطان والسقف والأرض والمداخل الأبواب والنوافذ، ترش كل المكان. فهذا إخواني ما يجب
لإزالة السحر والجن والعين من المكان. ولا أدري لماذا بعض الرقاة يقولون ترش يعني في الأركان، في أركان الغرفة، بل يجب الرش على كل المساحة. وأتعجب كذلك من بعض الفقهاء الذين يفتون أن هذا بدعة. فنحن في ميدان علاج ولسنا في ميدان عبادة. وفي ميدان الرقية النبي صلى الله عليه وسلم يعني أجاز كل شيء إلا الشرك. وأغلب العلماء يعني راجعوا الكتب أن الرقية اجتهادية وليست توقيفية. هذا قول أغلب العلماء. ومن خالف وقال أن الرقية توقيفية لا تجوز ولا تصح إلا بما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم فقد جهل. لأن اقرأوا الأدلة كلها وستجدون أن الرقية اجتهادية وليست توقيفية، فيجوز فيها كل ما هو مباح. فنحن نقول إذا كان السحر في البيت وكذلك الجن في البيت فيزال برش كل البيت أو الدكان أو حتى السيارات أو يعني أي محل، أي نوع الآلات مثلا إذا كان إنسان يستعمل آلات في شغله فترشها بالماء وهكذا يزول عنها السحر. وكذلك يعني لو كان السحر بالحيوان فغالبا يكفي أن تعطيه أن يشرب الماء المرقي أو تغسله شيئا ما بالماء المرقي، فهكذا يعني بالسهولة بإذن الله تعالى يزول عن الحيوان. فرش البيت كذلك تقوم به مرة مرتين أو ثلاثة غالبا يكفي. والغسل 12 يوم. فإخواني فائدة الغسل الفرق بين أن تقرأ القرآن على الماء لتشرب وتغتسل وتغسل أهلك وترش البيت مع مجرد القراءة كان مثل الفرق بين المروحة إذا كنت يعني تشعر بالحرارة وتبرد نفسك بالمروحة، والآن تبرد نفسك يعني بالاغتسال، يعني يعني تترك الماء يسيل عليك، فطبعا هذا سيزيل منك البرد أكثر بكثير من المروحة. فهذا هو الفرق. ولهذا أخواني يعني مجرد القراءة يعني لا يكفي لإزالة السحر والجن والعين، بل يعني هذا استعمال الماء هو أهم شيء في العلاج. وهذا نقطة مهمة لأن عدد من المرضى يخبرني أنه يقرأ كل يوم سورة البقرة أو يقرأ يعني ما شاء الله من الأذكار والأدعية ومن القرآن. وبعض الناس يخبرني أن ابنه يصيح في الليل فيقرأ عليه القرآن مدة ساعتين ليهدأ. فكل هذه القراءة لو يقرأ على الماء ويستعمل الماء للشرب والغسل ورش البيت وغسل أهله سيكون أنفع بكثير من مجرد القراءة. وثانيا هذه الآيات هي الآيات الأساسية في الرقية. يمكن أن تضيف آيات كثيرة مذكورة في الحديث أو في كتب الرقية أو أي آيات من القرآن أو أدعية النبي صلى الله عليه وسلم، ويمكن أن تقرأ أكثر من 11 مرة. فكلما تزيد في القراءة كلما تزداد قوة القرآن في الماء. ولو كان عندك مشكل كبير فعليك أن تقرأ أكثر وأكثر وأكثر حتى يكفي لإزالة ذلك المشكل. ولهذا أبشر من لا يحسن القراءة، وإن كنت لا تحفظ إلا الفاتحة وسورة الإخلاص فاقرأهما على الماء 100 مرة وأكثر. اقرأ حتى يكون كافيا لإزالة مشكلتك. وإن كان لا يزول كل المشكل ولكنه سينقص كثيرا، ومع طول المدة وأنت مع هذا الماء سينفعك جدا. لما تقرأوا على الماء في نفس الوقت اقرأوا على زيت الزيتون أو زيت الحبة السوداء أو يعني شي باتر، يعني هذا الكاريتي، أو يعني زيت الجوز الهندي، أي زيت الذي تستعملونه لدلك أجسامكم، فهو يختلف على حسب المناطق. فأي زيت الذي يصلح لدلك الجسم اقرأ عليه
يعني في نفس الوقت الذي تقرأ على الماء وتجعل جنبه الزيت هكذا أمامك، ولما تنتهي من كل القراءة تنفث فيها في الماء وفي الزيت. وبعد الغسل تدهن كل جسمك بالزيت. فما دام الزيت على جلدك فالقرآن يعني يعمل فيك مثل الدواء أو يعني أي دهن يعني من الطبيب لما تجعله على جسمك، فما دام موجود فمفعوله ماشي. فعليك أن تؤكد تلح على الأماكن التي فيها الوجع أو المرض، مثلا إذا كان في الساقين فيمكن أن تدلك ساقيك بالزيت وتقرأ الفاتحة 3 مرات 7 مرات 11 مرة. يمكن أن تعيد عملية الدلك عدة مرات يعني في النهار إذا كان بك ألم شديد في الرأس أو غير ذلك، في كل وقت تدلك وتقرأ. وكذلك عليك أن تفعله قبل النوم حتى طول الليل يكون القرآن يؤثر في جسمك. أما الغسل فالأفضل يكون بعد المغرب أو بعد العشاء أو قبل النوم، لأن الجن بطبيعته يقوم في الليل وينام في النهار، وكذلك السحر يعني مفعوله أكثر في الليل. ففي الوقت الذي يقوم فيه هذا أنسب وقت أن يعني تغتسل حتى تضعف قواه، ويبقى يعني ضعيفا طول الليل ثم ينام في النهار، وكل ليلة هكذا تضعفه حتى يذهب بإذن الله تبارك وتعالى. ثم لما تقرأ في الماء وفي الزيت يمكن أن تقرأ في البخور. فأي نوع من البخور الذي تستعمله في البيت، إما البخور الذي يجعل على الجمر أو الذي يشتعل بنفسه مثل الأعواد أو غيرها أيا كان طيب الرائحة، فتجعله مع الماء والزيت، تجعل البخور فتقرأ عليه. وبعد الغسل وبعد الدهن يعني تعمل ثوب هكذا يعني واسع فوقك وتجعل البخور تحتك. فهذا يعني نافع جدا لإذهاب الجسم من الإنسان، وخاصة إذا كان الجن العاشق للإنسان الذي تراه يعني يأتيك يعني في المنام مثل الزوج أو الزوجة، فيمكن لهذا النوع من الجن أن تربط تلف إزار حولك وتجعل البخور تحت الإزار فسيعين في إزالته. ثم إخواني أخواتي لما تقرأ على الماء والزيت والبخور يمكن أن تقرأ على ما شئت من العطر ومن العسل ومواد الغسل ومواد الجسم ومواد الطبخ مثل الزيت والبهارات يعني للطبخ الفلافل وهذه الأشياء، فكلها سيعينك في العلاج وسينتفع به كل أهل البيت. فمثلا إذا كان إنسان لا يريد أن يتعالج فأنت أقرأ هذه الآيات في كل مواد البيت فسيستعملها ويستعملها كل أهل البيت وينفع ولا يضر بإذن الله تبارك وتعالى، وعسى الله تعالى أن يشفيهم. كذلك من كان عنده مرض في العينين أو وجع فاقرأ في الكحل، فتجعل الكحل الإثمد كذلك مع المواد فتقرأ وتستعمل كل ليلة كذلك في العينين. وثم إذا كان بكم مرض في البطن وجع ومغص حريق قروح بواسر غير ذلك، فكما ذكرنا في الحلقة الأولى هذا ناتج عن أكل السحر، فتستعمل أوراق السنة بالعربية والفرنسية والإنجليزية وأوصى بها كثيرا النبي صلى الله عليه وسلم، فهي مفيدة جدا. فتطبخون ملعقة من السنة مع نصف لتر من الماء المرقي وتشربون في الصباح قبل الطعام، يخرج كل ما في البطن. وإذا كان السحر يقلعه ويؤلم كأنك تزيل اللصق من جلدك، فإذا وقع لك ألم فيتأكد أنك أكلت السحر فتشربه كل يوم حتى لا يؤلمك. فإخواني هذه الطريقة البسيطة للقراءة في الماء للشرب والغسل ورش البيت ومكان العمل، والقراءة في الزيت لدهن الجسم وفي غيره من المواد، وطبخ السنة بالماء المرقي للشرب سيزيل 60
إلى 65% من مشاكل الجن والسحر والعين، فقوموا بها تستفيدوا إن شاء الله وتحصلوا الشفاء، ويزداد إيمانكم ويقينكم على الله تبارك وتعالى وعلى كلام النبي صلى الله عليه وسلم، فتتحققون من هذه الآية: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وفقنا الله لكل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.